يا رب يعقوب ماشي على كل الفيل، ولا لما وافق اصله وسكت عنه هنا، بدليل ان جاب يعقوب لوحده. فبيسموه ايه؟ عادات محموله. ولو عايز تقول له طول العهد ماشي، بس في الاخر خالص، ما تجيبهاش في الاول تقول له طول العهد دي في الاولى وفي الثالثه. كمل. خلاص خلصنا من يبشر. قول يا اتفضل. نعلم الياء سواء ويعلمه الكتاب والحكمة والتوراة والإنجيل. قلها بالياء. نعلمه بالياء نص أئمة. وكان جاي في آخر آل عمران في الضرة اقرا بالياء في نفرق ونعلم ونسلك ليعقوب. مش كده؟ أنا عندي هنا مفيش حاجة. اقرا بالياء ويعلمه الكتاب والحكمة والتوراة والإنجيل لنافع وعاصم وجعفر ويعقوب. نال إذ سوى. الباقون النور الباب قال إيه؟ قال إيه؟ شوف مكتوب. وإيه القاعدة اللي حطها هنا؟ صح كده ماشي مظبوط وحلو جزاه الله خير. قلنا إذا كانت القراءة تدور بين الياء والنون لازم يذكر النون. الكلام حلو. تمام؟ إذا كانت القراءة بين الياء والنون يا شيخ رشاد لازم يقول لي قول بالنون أو يلفظ لي بالنون عشان يقول القراءة بين الياء والنون. لو قلت قال لي بالياء وسكت يبقى الباقون التاء. ما أنت عندك ياء يقابلها تاء اللي هي تاء الخطاب أو تاء الإيه؟ تأنيث. مش كده ولا إيه؟ ودي لو قال لي بالياء وسكت ما عنديش مشكلة أقول المقولة بالتاء. بشوف ياء تذكير ولا وتاء تأنيث ولا ياء غير وتاء خطاب. إنما لما القراءة بين الياء والنون لازم يقول لي حاجة عن النون يلفظ زي ما قال نعلم. أقول لا قول بالياء لفلان والباقون بالنون من باب المؤاخاة. فقال نافع وعاصم وأبو جعفر ويعقوب بالياء، وقرأ الباقون بالنون من باب المؤاخاة. كمل. واكسروا أني أخلق قلت سب. خلي بالك أني أخلق لكم من الطين اكسر الهمزة إني للمدنية نافع أبو جعفر. الباقون بالك في سؤال إيه؟ لا واكسروا إيه؟ أني أخلق اكسر الهمزة. خلي بالك عشان أول الآية ورسولا إلى بني إسرائيل أني قد جئتكم بآية من ربكم. مش دعوة دي خالص. إنما الشيخ قال إيه؟ أني أخلق. ده الكلام على إيه؟ اكسر الهمزة بتاع أني أخلق لنافع وأبو جعفر. الباقون بفتحها. ولا تنسوا أن فيها ياء إضافة نية فتحها أهل سما عدا يعقوب. يبقى لما تيجي تقرا التوقف عندك النية أخلق هيبقى بدايتك في الرجوع لابن كثير. بدايتك في الرجوع في الأول النية أخلق ابن كثير. تيجي تقرا لأن عندك قال إيه؟ المدنيات بس النية أخلق. هقرا دي من الآيات الصعبة أيضا في الجنة. فأنا أتاني ماشي على المدنيين وأقرا الآية كلها دي لغاية ما أنا واقف. وبعدين لما أجي أعدل ابن كثير. واكيد هعطف عليها ابو عمرو لان هم اللي قالوا النيه اخلق. وبعدين رجعت لي ابن عامر بقى قصر واشوف دي شويه. ادي الايه الصعبه اللي بيجمعوها اللي عمل له اشكاليه. مع انها محدده ببدايه الايه. كمل. والطائر قل والطائر في العقود كالطير خير ذاكر. كمل. وطائرا معا بطير إذ ثنى ضبا. الطائر وطيرا اللي هنا واللي في العقود المائدة قول الطائر قول الطير قولها الطائر. تمام كده؟ ده مين دي؟ خير ذاكري ولا خير ذاكري اللي هو أبو جعفر يعني. ما هو ده ابن وردان
واخوه ابن جمال. الخاء والزال ما تقول على بعضهم ابو جعفر وخلاص. ناقص بتاع القلب. وزن البيت معلش هو مزنوق. وزن البيت هكذا. يبقى ابو جعفر لوحده هيقول ايه؟ ها؟ الطائر. فين حته؟ آل عمران والمائدة. طيب فيكون طائرا. هو برضه ابو جعفر بس معاه نافع ويعقوب يقولوا طائرا. الصوتين مالكش دعوه بغيرهم. فكم مره ورد الطير في القران؟ عشان نخلص من ذلك. ولا طائر يطير بجناحيه. خلاص. والطير صافات كل قد علم صلاته. ولحم طير ماشي. ولحم طير مما يشتهون. وعندك ايه تاني؟ والطير وألنا له الحديد. مش كده؟ ها؟ ايه؟ كل دول اسامي. نعم. كل دول ولا ما فالكش دعوه بدول. مالكش دعوه بدول. بس ما هو قيدهم اهو. ده انا بقول لك غيرهم مالكش دعوه بيه. انما هو قيد ما في آل عمران. ما هو قال كالعقود اللي هنا واللي في العقود بس. او انه خرج بتقييده ما هنا وما في العقود. خرج ما في الانعام وما في الطور وما في سبأ وما في الوقت وغيره. صح ولا سنة؟ يلا بينا. إذا خلي بالك. أبو جعفر هيقول الطائر طائرا من اللفظ. نافع ويعقوب هيقولوا الطير طائرا. صوتين. الباقون الطير طيرا. صح ولا سنة؟ ها؟ أبو جعفر هيقول الطير هيقول الطائر في الصوتين. يبقى الطائر وطائرة الاثنين هيقولوا كده. نافع ويعقوب هيقولوا ايه؟ الطير طائرا. الباقون الطير طيرا. في الاثنين في الصوتين. صعبة. واتفق الجميع فيما عدا هذين أو هاتين الصورتين. إني وفيهم الطير خير ذاكرة. دي لفظ النص بيقول لك والطير والطير أولى والطائر. بقول إيه؟ قال في الأول إيه؟ والطائر. ما إحنا قلت لك أهو. لو قال والطائر والطائر الطير لخير ذاكر يبقى خير ذاكر يقول الطير. إنما لما جاب لي حرف الجر بيقول والطائر في مكان الطير. يبقى أنا عرفت إنه إيه؟ إن أبو جعفر يقول الطائر مكان الطير. في الصوتين. طب وطيرا وطائرا شفت الكلام برضه نفس القيود. وطائرا في طيرا ما هو في الصوتين يعني معا. شوف انت صار بيقول ايه؟ وطائرا معا في الصوتين. نعم. بطير ده بحرف الغرب. برضه ايه؟ مين؟ نافع وابو جعفر ويعقوب. أبو جعفر يتعلم في الطير. يعني انا عشان كده قلت لك ابو جعفر الطائر طائرا في الصوتين. نافع ويعقوب هيقولوا الطير طائرا. الباقون الطير طيرا. صعب ولا سهل؟ ايه؟ ابو جعفر في المعرف والمنكر. ماشي. انا مش ما احنا قلنا الطير يعني هو عايز يقول المعرف والمنكر ماشي. بس هو ما قاليش المعرف والمنكر. خلاص ما تتعلمش بس هم الصورتين بس. ما انا عشان كده بقول لك في الصورتين ما فيش الا هم في الصورتين. خلاص. ما عدا ذلك معرف ومنكر ماليش دعوه. كملوا. نوفيهم بيا عنهم فيوفيهم اجورهم والله لا يحب الظالمين. قرأها بالياء حفص ورويس والباقون من باب شوفوا نوفيهم بيا عن غيره. ما هي النسخه اللي تكتب بالياء غلط. يعني عكس الياء. خلاف الاول.
هنقول ما اعتمد على ما ذكره الشاطبي. هتلاقي نسخ كاتبه كده، بس هنقول اعتمادا على ما ذكره الشاطبي. انا بقول لك هذا شيء خلاص. ما هو الشاطبي كان بيقول ايه؟ وياء في وفيهم عدد. فانت ده انا بتكلم على الشاطبي. والرويسي كان يوفي يقول. تمام. اذا قرأ حفص ورويس بالياء والباقون بالنون من باب المؤاخاة. صعب ولا سهل؟ السؤال لكم كم مرة يوفيه القراءة يوفيه؟ سؤال سابق لأوانه لكنكم أهل التخصص. احنا ما بنقولش الا في الآخر، واحنا بنشرح كده من أول العنكبوت نقول دي جت كم مرة؟ دي جت كم مرة؟ تمام؟ فلما نيجي هناك ان شاء الله بذكركم عشان باجي هناك اقول لك جت كم مره، يبقى انت عارف هي جت كم مره لانه فيه بالياء حد يعرف؟ واحدة بتاعت المفروض زي ما حق الأشياء. ايوه له حق الاشياء دي بتاع الشطبيه. له حق الاشياء، ايوه صح. بعدها ويزيدون من فضل لا هو بيقول له حق الاشياء. وقل عن هشام أضغموا تعدانين موفيهم بي له حق الهشام. عايز اقول كده هي كده يحصل ايه بقى؟ لا احفظ. ما هو البيت بيقول وقل عن هشام أضغموا تعدانين نوفيهم بليا له حق الهشام. فتعدانين خلاص. يبقى خلي بالك نوفيهم بالياء والنون هنا وفي الأحقاف. تمام؟ إن شاء الله إن قدر الله لنا تكملة من أول الأنبياء كده هنقول الكلمة اللي هتيجي هنقول سبق نظيرها كم مرة. يعني عشان تركزوا من دلوقتي لما نقول قال اللي بتتقرا كل هنقول ده كم مرة؟ نقول سبق كم موضع بس. مش عارف يدعونا اللي بتتقرا تدعونا. أما نيجي عندي شوية كده أقول لك كم مرة عشان تضرب. وهذا الربط له فائدة. خلي بالك. كنا مرة بنشرح كده لبعض الإخوة وبعدين نتكلم على قاعدة الإطلاق اللفظي. فبقول لهم زي ما الشيخ بيقول إيه؟ ويدعونا مش عارف إيه. فقام واحد قال لي إيه؟ ويدعونا نجم حافظ. فبقول له الصورة إيه؟ خلي بالك. تمام. قال لي النحل. لا. أيوه شوف بتاع النحل يقول ويدعونا عاصمة. انما لما تقول يدعونا بتاع العنكبوت نجم حافظه. لما تقول يدعونا بتاعت اللي مش عارف الحج ولو مع لقمان يدعونا غلبوا سوى شعبه. لما تقول الثانيه في الحج ويدعونا الاخرى فتكسينا حما بضره بس. لما تقول مش عارف يدعونا بتاعت غافر ازلوى. اذا هتلاقي كل واحده لها حته كده. لو واحد جاب لك دليل بس الكلمتين تبقى انت عارف هذه لا تاتي الا اذا انت حصرت مواضع الخلاف في الكلمه. يدعونا مثلا كم مره قلت يدعونا عشان لو حد لو عرض لك مثلا او كتاب كده موجود فيه يدعونا عاصما يدعونا عاصما ادور عليها في الباب ولا الحصيله ضعيفه اعرف على كل الموضوع كمل. إذا عاصم ورويس قرأ بالياء والباقون أو رويا بالياء والباقون بالنون من باب المؤاخاة. ولا تنسوا أن رويسا سيقرأ بضم الهاء وأن حفصا سيقرأ بكسرها وأن يعقوب. عندي كم قراءة سيدكم؟ كم أربعة. يوفيهم أكيد مش كده ولا إيه؟ يبقى يوفيهم شو اللي كمل. خلاص إلى هنا تعلمون أنا أقف عند هذا القدر. عند تعلمون بجدية البيت يعني ضم حرك وكسرة. احنا كده خلصنا تقريبا أربع ترباع اللي هم حزب يعني. نقرأ شوية كده الأول عشان إيه؟ احنا كنا هنقرأ شوية المفروض كنا خدنا ساعة واحدة لكن
يبدو ان الفرش نفسه يحتاج الى وقف. طيب لو حبينا نقرا نريد ان نطبق جزء من اللي احنا اخذناه، مش جزء من وسيقول. تمام. كيف نجمع؟ بعد ان علمنا في نهايه الاصول او شرحنا يوما كاملا مذاهب العلماء في الجمع، كيفيات الجمع، وقلنا ان هناك جمعا بالحرف وجمعا بالوقف وجمعا مش عارف بالقراء نفسهم ترتيب القراء يختلفون، وقلنا ان هناك جمعا بجمع الماهر، فالماهر الذي اذا ما وقف يبدا بوجه من عليه وقف يعطف اقربا به فاقربا. هذه طرق للجمع. وقلنا اننا سنختار مذهب الجمع بالوقف ونعطف اقرب الاوجه عليه وهو المتعارف عليه. و سنعودكم ايضا على كيفيه جمع المهرب. يعني لو انا حبيت اقرا جمع الماهر كيف اقرا؟ اخر وجه انتهت عليه الايه ابدا بها المعنى. هذا صعب الامر، لكن لو بدأنا أول سورة الفاتحة ونجمع كده بجمعا معتبرا للقراء العشرة من طريق الطيب. تفضل. عندنا البسملة آية عند الكوفيين والمكيين وسنقف عليه. يبقى كيف نجمع الاستعاذة مع البسملة في أول الفاتحة؟ تفضل. أيوه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لا خلاص هنقفل كده. الوجه الثاني. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله. لا أبقى هنا التكبير. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. أنا تعجلي حاجة زيادة أجمعها مرة. اتفضل. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. نعم. هذه الأول اللي احنا جبنا كم موضوع دلوقتي؟ جبنا قطع الجميع بدون تكبير، ثم قطع الجميع مع التكبير. الوجهين دول لجميع القراء، لجميع القانون أخذ معاه كل الناس. تمام؟ أجيب بعد كده مين؟ أقول إيه؟ الله أكبر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والله لا الله أكبر. لا الله أكبر. ما هو مشي على هذا الوجه التحقيق من الكامل. أقول الله أكبر ده من كامل للكامل، إنما لما أقول الله أكبر لحمزة من الغاية. غاية الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. ده حمزة الواحد. الوجه دي حمزة الواحد. أعطف أقول الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم. ده قانون وحمزة والوجه. الله أكبر أوصل التكبير ببسملة. ده يبقى ده قانون كل الناس وياه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
الله أكبر بسم الله